بفتش كيف عن الكلمات عشان أوصف مدى الحنية في قلبك، وفتش كيف عن الحنية عشان أقدر ألمها تاني ليه قلبك. وقلبك أنت ما عادي، ده قلبا فيه رحمة زول شفوق وحنين يجيب الماشي ليه غادي. وقلبك أنت فيه معنى الحنان والريد ذا في الدنيا لون تاني. وقلبك أنت زجاج شفاف كثر الضوء ويحكي الصورة للماضي، ودي صورة جميلة في قلبي، دي صورة جميلة في قلبي، ودي صورة ود بحب الأم حبا ديما متمادي. وأم في الدنيا رحمة وعطف من الله صور لينا شان تخدمنا ودعاني، تعاني مشقة الدنيا وبتهدينا العمر كله، وبرضو سعيدة بتنادي، وبرضو بتلقى في الدنيا ذول بي أمه ما راضي. وربنا خالق الإحساس صور وخدت في قلبك مزج الطيبة والإخلاص، وأكمل ربي في فنك، وما الإبداع إلا أن يكون مواكبا عزك. تضحد باد لأفراحك حزن، تضحد باد لأفراحك حزن عشان وطنك، بتهدي وتفني في ولدك وحتى يكلفك عمرك. وبس لو قلت أمشي وفوت ما بقدر، لأنه حناني من حبك، لأنه عطفي من عطفك، لأنه قلبي الشايل في جوايا شال بس حبة من قلبك. عرفنا الدنيا صاح فانية، وعرفناك عرفناك ترضي في ربك، عرفنا الحب ده ما من زول، عرفناه كله من عندك. ومهما شفت في الدنيا، مهما شفت في الدنيا ما حاشوف جميل زيك، جمال بيفن جمال راغي. ومعرفنا الجمال منك، وزيد كلماتي لك دائما، وزيد الناس في مدحك ما بتكفي برضو، جزاك يا أمي. مهما قلت فيك كلمات ما بتجزيك، ما بتحميك، ما بتكفيك، ما بترويك، دي كلمات ساي ما بترد لك حقك، لأنه جزاك من عندي وبرضو جزاك عن ربك. ومهما قلت فيك كلمات، مهما قلت فيك كلمات عشان أقدر أجيب بس حبة من وصفك، ألقى عبارة ظالماني وما بتقدر تجيد وصفك، وما بتقدر ترد حقك، وما بتقدر تجيد وصفك، وما بتقدر ترد حقك. شعر وإلغاء سماني حسن محمد أحمد ود الحوش.